رنو جيزيا هذاك الديريكتور تاعها عبد القادر كسال اللي هضرنا عليه البارح ورينا له احنا ورينا لكم الفيلا تاعو ورينا لكم الفساد اللي كان داخل فيه وكيفاش كان يدي تشيبا مع اصحابه واش يدير الى سابوتي ما حبش يعطي المارشي لهذو الشركه البريطانيه الشركه الانجليزيه اللي هي فيها انجليز وفيها المان ما حبش يعطيهم المارشي انا كل قانون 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 اقتصادي في الجزائر لو كود دي مارشي بوبليك يقول لك لامير اوف تمدالو C'est un avis d'appel d'offres. Mais qu'est-ce qu'il y a pas, y a pas de photo. Il y a une offre qui est meilleure que l'autre. Mais d'ailleurs, le Jazeera تربح فيها درهم ou تربح فيها un meilleur service de une meilleure prestation تاع la garantie. جودة ونوعية. Ou جودة ونوعية وتربح فيها كلش. هو واش دار؟ دار un avis d'infructuosité. واش معناتها un avis d'infructuosité? Un avis d'infructuosité معناتها المارشي ما يتمد لحتى واحد.